فيلمنا النهارده بيبدأ بيونج اللي بتبقى مسجونة في تهمة احتيال والرقابة مشددة عليها جدا، بس عموما هي ما بتعملش أي مشاكل خالص وبتشتغل بجد في برنامج إعادة التأهيل، وخصوصا الأعمال الخشبية اللي بتحبها جدا، وبتقعد تصنع وزة كده من الخشب علشان تديها لأختها هدية في فرحها. في الزنزانة بقى بتقعد تتدرب على الكلمتين اللي هتقولهم قدام اللجنة علشان يعني يوافقوا على الإفراج المشروط لحضور فرح أختها، وبتفضل تتمسكن وتعيط بعين واحدة علشان تصعب عليهم ويوافقوا وقتها من غير تفكير. المهم انها بتقدر تحصل على موافقة الخروج فعلا، واول ما بتطلع من البوابة بتجري تتصل على اختها علشان تطمن عليها وتقول لها انها تطلع من هنا على بوسان على طول علشان تختار لها فستان الفرح بنفسها، بس هي للأسف بتبقى جابت الفستان أصلا خلاص، وغير كده مش معرفة جوزها ولا أهله إن عندها أخت أصلا علشان بنت سوابق وبتستعر منها بصراحة، لدرجة إنها بتقول لها ما تطلعي رحلة كده ولا تعملي أي حاجة غير إنك تيجي عندي، وكده كده لسه بدري على الفرح أساسا. فبتقول لها لا أنا هاجي أحضر الفرح وأنت بقولي لهم إن كنت بدرس بره في أمريكا ولا اليابان ولا حاجة. على العموم ما ينفعش يعني تروح عند أختها بالهدوم اللي عليها دي، فبتدخل أقرب محل تسرق طقماية جديدة كده علشان تشرف أختها وترفع راسها وسط الخلق، وبتروح بعد كده تركب القطر علشان تبدأ رحلتها الطويلة للمدينة البعيدة، وبتفضل بقى قاعدة بلاد تشيلها وبلاد تحطها لحد ما بتتعب وبتنام. لكن بعد شوية كده بيجي شاب يركب في الكرسي اللي قدامها وبيبقى معاه خاتم خطوبة كل شوية يطلعه يتفرج عليه لحد ما بيقع منه تحت الكرسي بتاعها. لما بيحاول يجيبه بسرعة بقى بيبقى وضعه مش ولا بد حبتين، والبت وقتها بتصحى ترنه علقة علشان عيل منحرف، وهو يا عيني بيفضل يصوت ويقول لها الموضوع مش زي ما حضرتك فاهمة، والله أنا وقع مني خاتم وكنت عاوز أجيبه. المهم يعني لما بيتصالحوا بيقعد يقول لها على فكرة أنا دكتور محترم وليا برستيجي، ايوه احنا مش هنتقابل تاني، بس انا عاوز اشيل الفكره الوحشه دي من دماغك خالص علشان لو افتكرتيني بعد كده تبقي تفتكريني بالخير. المهم اثناء ما هو قاعد يحكي لها انه رايح يطلب الجواز من واحده بيحبها بيحصل له نزيف في مناخيره، فبيطلع يجري على الحمام بسرعه ومن غير ما يحس في واحد بيخبط فيه وبيسرق منه الخاتم من غير ما ياخد باله. بس يونج بقى بما انها حراميه قديمه بتاخد بالها وبتبقى عاوزه تقوم تساعد الدكتور تشل وترجع له الخاتم، بس بتفتكر كلام الضابط لما قالت لها مش عاوزه اسمع انك عملتي مشكله ولا اي حاجه بره، لكن برضه بتنزل ورا الحرامي وبتعمل نفسها كده بتدور على صديقها، وبتقدر بنت اللذينه تسرق منه الخاتم من غير ما يحس، بس لحد ما بترجع تاني للقطر للاسف بيكون ماشي خلاص، وغير كده شنطتها جوه، فبتطلع تجري وراه وبتفضل تشاور للناس علشان اي حد يرمي لها الشنطه ولا حاجه، بس للاسف محدش بيفهم هي عايزه ايه اصلا، وعلشان كده بتضطر تروح القسم تعمل بلاغ بفقدان الشنطه. وعلى العموم بتطلع بعد كده على البلد اللي تشل قال لها ان هو منها، وبتفضل بقى تسأل عليه، بس النسوان هناك رغاية جدا وما بتعرفش تطلع منهم بمعلومة مفيدة غير انه يبقى ابن رئيس البلدية، فبتاخد تاكسي وبتطلع على هناك على طول، بس لما بتلاقي السواق عمال يعاكس فيها بتلبس الخاتم وبتقول له خلي بالك انا هبقى خطيبة ابن رئيس البلدية، بس اللي ما تعرفوش ان هو اصلا يبقى قريبه. المهم انها بتقابل جون ابو تشل وبتديله الخاتم على اساس انها لقيته خلاص، بس هو بيفضل يحقق معاها ويقول لها عرفت ابني ازاي وامتى وفين، والخاتم ده وصل لك ازاي وازاي اصلا انت وصلتي لحد هنا. هي بقى لما بتلاقي نفسها اتحصرت بالاسئله من كل ناحيه ومش عارفه ترد بتضطر تعمل نفسها ميته، وهم كتر خيرهم بيشيلوها وبيجروا بيها على المستشفى. هناك بقى بتلاقي اخت تشل جايه بدون تفاهم كده علشان تتعرف عليها اكتر، لانها يعني كانت فاكراها صديقه اخوها، وهي الصراحه ما بتبقاش عارفه تعمل ايه في الورطه دي غير انها تهرب منهم وخلاص، بس يا عيني هتعمل كده ازاي وهم منتشرين في المستشفى كلها، ففضلت بقى كل ما تشوف حد فيهم تستخبى منه لحد ما بتدخل اوضه طبيب النساء بالغلط، ولسوء الحظ كمان انهم شافوها وهي خارجه، فبيقولوا بس البنت دي حامل ولازم نجوزهم بسرعه وندري على الفضيحه. في الوقت ده اصلا بيبقى تشل عامل عيد ميلاد لصاحبته في كافيه كبير وجايب لها بوكيه ورد اتقل منه علشان يعرض عليها الجواز، وبعد ما الراجل بيقول لها كل اللي عنده والناس واقفه تتفرج ومنتظره بيجي بقى وقت خروج الخاتم، بس للاسف مفيش خاتم. المهم لما بنرجع للبنت بنلاقي الجماعه الطيبين دول بيوضبوا اوضه ليونج كده علشان تقعد معاهم فيها لحد ما تشل يرجع من السفر ويتناقشوا في الموضوع ده، وعلى النقيض تماما بيبقى تشل قاعد يسكر اصلا علشان ينسى العبث اللي حصل معاه، وهو بيسمع اغنيه اشمعنى انا مستقصداني وجايه ليه دايما عليا، بس اصحابه بيقعدوا يقولوا له يا عم روق كان موقف مضحك وكوميدي على الاخر والله وخلاص، لكن اثناء ما هو قاعد كده مش فاهم اي حاجه ابوه بيرن عليه هزقه وبيقول له انت عندك صديقه يا وغد انا عرفت كل حاجه خلاص، ولو راجل انزل لي بكره ما تفضلش مستخبي عندك كده، وبيقوم قافل في وشه السكه
والتاني برضه مش فاهم اي حاجة اكتر من الاول، ولا حتى عارف ابوه زعلان للدرجة دي منه ليه. المهم بعد كام ساعة كده يونج بتفكرهم ناموا وبتنزل علشان تهرب، بس بتلاقيهم لسه قاعدين في الصالة وبيتناقشوا في موضوعها بكل جدية وخايفين لحسن تسيبهم وتمشي هي واللي في بطنها. بالصدفة بقى بتلاقي حبل مرمي على جنب كده، فبتاخده علشان تهرب من الشباك، بس لسوء حظها ان الاجتماع بيبقى اتفض خلاص والناس راجعة لبيوتها في نفس اللحظة اللي هي بتتشعلق فيها، فبتمسك نفسها بالعافية لحد ما بيمشوا علشان تنزل على الأرض. بس بتلاقي الجدة فتحت الشباك وقاعدة تحكي حكاية لنفسها في الهواء الطلق، ده غير ان اخت تشول بتخبط عليها فوق وجايبه لها اكل، فبتضطر تطلع على الحبل زي ما نزلت تاني وترجع للأوضة. تاني يوم الصبح بقى بيبقى الدكتور تشول قاعد مع صاحبته الدكتورة أون علشان يبلغها انه راجع على البلد ضروري، ووعدها يعني انه هيجيلها في اقرب فرصة. وفي الناحية التانية في البيت نسوان العيلة والعائلات المجاورة بيلموا بعض علشان يطلعوا على الحمام المعدني، معرفش يعني ايه بجد. ويونج وقتها بتعيش الدور على انها حامل بجد، وبتفضل ماسكة بطنها بمناسبة وبدون مناسبة. بالنسبة بقى لتشول فجوز عمته بيروح يجيبه من المحطة وبيفضل يهزق فيه طول الطريق ويحسسه بالذنب علشان يتجوز البنت الحامل دي. المهم ان يونج ما بتصدق انهم انشغلوا عنها شوية اخيرا، وبتهرب منهم على الشارع جري، بس هتروح منهم فين؟ دول موجودين في كل مكان زي الارواح الشريرة. وحتى لما بتيجي تستخبى في الاتوبيس ما بيطلعش اتوبيس ولا حاجة، بيطلع مطعم. وعامة في الاخر تشول بيقفشها وبيقول لها انت الولاية بتاعت القطر، ايه اللي جابك هنا يا ترى؟ فبتقول له كل ده بسبب الخاتم الزفت بتاعك، وما بتلحقش تكمل الجمله وتقول له على اللي حصل. بتلاقيه اتفتح في وشها زي الماسوره العطلانه وبيفضل يزعق لها ويشتمها علشان فكرها انها سرقت منه الخاتم وخلت شكله وحش قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. المهم يعني ان ابوه بيجي على نص الجمله التاني فبينزل فيه ضرب، وبيقول له كمان ليك عين تزعق معاها بعد اللي عملته يا بايظ يا ابن البايظ. بس يعني لما بيرجعوا على البيت بيفضل الواد يحلف بكل المقدسات اللي يعرفها واللي ما يعرفهاش ان الولاية دي اول مرة يشوفها في حياته كان في القطر امبارح، ومش فاهم هي بتكذب عليهم ليه. لما بقى بتلاقي الانظار اتوجهت ناحيتها بتلبس الشخصية الدرامية وبتبدأ تعيط وبتقول لهم انا فعلا كذبت، انا مش الدكتورة اللي هو بيقول عليها، بس حبي ليه كان حقيقي حتى لو ما قدرتش انافس حبيبته الحالية لاني ما روحتش الجامعة. انا كنت جاي ارجع الخاتم وخلاص من سكات بعد ما هجرني، بس لقيتكم بتعاملوني كويس جدا زي عيلتي بالظبط، يمكن واكتر، خصوصا انت يا بابا حبيبي. الراجل بقى اول ما بيسمعها بتقول له بابا حبيبي دي ما بيصدق اللي فات كله، وبيضرب ابنه اللي معرفش يربيه خالص. وبيستأذن بعد كده البنت انها تقول اللي تعرفه عن تشول على سبيل التأكيد، مش تشكيك ولا حاجة لا قدر الله. بس دي مش حاجة صعبة اصلا لانها سمعت قصة حياتهم كلها اول ما حطت رجلها في المدينة، وبتفضل ببساطة شديدة تقول لهم كل المعلومات اللي سمعتها من الستات الرغيين. تشول بقى بيبقى قاعد يسمع الكلام ده وهو هيتجنن خلاص وعمال يلف حوالين نفسه من الاستغراب. فبيقوم ابوه يرنه علقة يا عيني محترمة زي اللي فاتت بالظبط، وبيقول له بقى هي دي اللي بتقول عليها نصابة، دي عارفة عنك حاجات احنا ما نعرفهاش يا واغد. وعلشان الفيلم يكمل بقى بترمي نفسها في وسط الضرب وبتقول له لا يا بابا عذبني انا بداله، وخليني انزل اللي في بطني زي ما كان بيطلب مني دايما ومصمم على كده. ساعتها بقى بدل ما ابوه بس اللي كان بيضربه بيجي عمه وجوز عمته وظابط المرور بيشارك معاه في ضرب الفاسق ده. المهم بالليل بعد ما حفلة الضرب بتخلص بتروح بقى علشان تتفاوض معاه انه يديلها الشنطة بتاعتها وهي هتحل الموضوع كله، بس هو بيقعد يقول لها وانا هاخد شنطتك التافهة دي ليه اصلا، روحي دوري عليها بعيد عن هنا. فبتقول له لا للاسف انا ما عنديش اي مكان اروحه، وهفضل قاعدة هنا لحد ما تلاقي الشنطة التافهة بتاعتي، ووعد مني هخليك تاكل كل يوم علقة سخنة من اللي قلبك يحبها. ولحد بقى ما النهار بيطلع بيكون تشول مفضوح في البلد كلها وما بقاش حد طايقه خلاص علشان بيضرب صاحبته ومش راضي يعترف بيها. ويونج شكلها كده لقت نفسها مع العيلة دي وحبت العيشة معاهم خلاص، بس برضه مش بتنسى اختها وبتستغل اقرب فرصة في انها ترن تطمن عليها، وبتقول لها انا في رحلة هو زي ما طلبتي مني، يا رب تكوني مبسوطة من غيري. بس هي بترد عليها بطريقة وحشة جدا وبتفضل تصوت في ودانها لحد ما بتقفل السكة في وشها. بالنسبة بقى لتشول فده مطرود من البيت اصلا وعايش في الصيدلية لوحده، بيفكر ويتغدى ويتعشى اندومي كل ده لوحده يا عيني. بس فجأة بيلاقيهم بعتوله على البيت، فبيقول بس أكيد عرفوا إنها نصابة وبعتين يصالحوني، أنا لازم أتقل عليهم شوية علشان ما يعملوش كده تاني. بس طبعا كل ده وهم في دماغه أصلا، وهما بعتله علشان يشارك في مسابقة محلية بين القرى اسمها فتى الفلفل، ويونج وقتها بتوعده لو هو كسب هتختفي من حياته زي ما هو عايز بالظبط. بيفضلوا بقى طول الأيام اللي بعد كده يدربوه على شروط المسابقة، بس للأسف بيطلع مش نافع في حاجة خالص، لا رياضة ولا تمثيل ولا حتى قبول، لدرجة إنهم كلهم بيفقدوا الأمل فيه.
بس هو بيبقى عنده موهبة صغيرة كده مخبيها للآخر، وهي الغنى والعزف على الجيتار. المهم في يوم بتبقى يونج قاعدة على شط الترعة بتاعتهم، وبيجي تشول وقتها يقعد معاها، فبتقول له تعرف انك محظوظ جدا انك قادر تعيش في مكان جميل زي ده ومع عيلتك كمان اللي بتحبهم وبيحبوك من غير مقابل، يعني مش مضطر تكذب ولا تنصب على حد علشان تعرف تعيش وتمشي يومك. بس اتمنى ان صديقتك الدكتورة دي تدرك عظمة المكان ده في اقرب وقت وتوافق انها تيجي تعيش معاك هنا بدل ما هي شبطانة في سل كده، لانك بتنتمي للمكان ده ومش هتعرف تعيش غير هنا. والمهم يعني لما بيرجعوا على البيت بالليل بتتفاجئ بزمايلها المسجلين مستنيينها هناك، وبيعملوا فيلم هندي كده على العيلة كلها علشان يقنعوهم انهم اختها وصاحبتها، فبتاخدهم معاها على فوق وبتقول لهم انتوا خرجتوا ازاي اصلا وامتى؟ فبيقولوا لها خرجنا بكفالة النهارده، واول ما عرفنا انك هنا جينا نقسم معاك الفطيره علشان اللي بياكل لوحده بيزور، يا اما بقى لو مش عاجبك يبقى نقول لهم اننا كنا زملاء في الزنزانه وتخرب على الكل. بس هي بتقول لهم لو على ايه يا ولاد استنوا بس لحد يوم المسابقه وكلنا هنتراضى. بيجي بقى يوم المسابقه وبيطلع تشول على المسرح مع مجموعه تانية من المتسابقين، بس هو اكتر واحد فيهم كان عنده رهاب اجتماعي لدرجه انه بيقول اسمه غلط وبيبقى شكله مسخره، فبتروح يونج تتريق عليه شويه وتجهزه للفقره اللي جايه، بس حتى دي كمان شكله هيفشل فيها لان المتسابق اللي قبله على طول بيغني الاغنيه اللي كان محضرها وبيكسر بيها الدنيا، فبتقرر يونج انهم مش هيغنوا الاغنيه دي ولازم يتصرفوا. بتخليه يطلع على المسرح باغنيه جديده خالص، وهي واصحابها بيسرقوا طقم ريش الفراخ ده من فرقه البنات وبيدخلوا يرقصوا وراه وبيعملوا اجواء على المسرح، والناس وقتها بتفضل تحتفل بيهم وبتسقف لهم. بس هادم الفرحه ومفسد الملذات ده بيطلع يعترض وبيقول لهم ان اللي عملوه ده مخالف للقوانين، والمفروض ان فتى الفلفل يكسب بمجهوده الشخصي ومحدش يساعده خالص. فبتقف يونج قدامه وبتقول له بس الكلام اللي انت بتقوله ده مش مكتوب اصلا ولا عمرنا شفناه في اللائحه، وعلى العموم يا عمي ما تزعلش نفسك، احنا هنعمل مسابقه صغيره كده علشان تفصل بين اعلى اتنين وتبين الفايز الحقيقي، وبما ان المسابقه دي كلها عن الفلفل فاحنا هنعمل بينهم مسابقه عن اكتر واحد بيحب الفلفل ويقدر ياكل كميه كبيره منه في دقيقه واحده. وبالرغم من ان تشول بيبقى واقف خايف وقلقان جدا، بس اول ما التايمر بينزل بيدخل في الطبق بوشه وبيفضل ياكل زي المجنون ويا عيني بيدمع من كتر الحراره، وخصمه وقتها في المسابقه اول ما بيشوفه بيتصدم جدا من اصراره وبيعلن خسارته في نفس اللحظه، وبيفضل كل بقى اهل القريه يحتفلوا بيه. بالفلوس اللي كسبوها بقى بتروح هان اخت تشول تشتري بيها كلها كتب لاطفال القريه علشان يتعلموا فيها، وبيتبقى مبلغ بسيط كده. يونج بتقول لها خدي بيه كورس الازياء اللي كان نفسك فيه وما يهمكيش من اخوكي ده خالص، انا هعرف اتعامل معاه كويس جدا. بس هو بيبقى واقف تحت الشباك اصلا وسامع كل حاجه، وبيعرف قد ايه يونج طيبه جدا وبتحب الخير لغيرها، ولما بتنزل تحت بيطلب منها تقعد معاهم النهارده وما تمشيش على طول كده. فبتقول له انا كتبت جواب شرحت فيه كل حاجه وسبته في درج المكتب بتاع ابوك، ابقى خليه يقراه بعد ما امشي من هنا، وانا اسفه على كل اللخبطه اللي عملتها لك دي، بس كل ده من غير قصد والله، انا كنت جاي ارجع الخاتم وامشي على طول، بس فجأة لقيت نفسي متورطة في موضوع الجواز ده. فبيقول لها بس انا لسه ما لقيتش الشنطه بتاعتك زي ما اتفقنا، بس هي بتبقى اتغيرت فعلا وبتقول له مش مهم، اللي اتعلمته هنا مع الناس الطيبه دي احسن مليون مره من الشنطه. وفجأة بتيجي هان تبلغ اخوها ان اون هنا في القريه، فبيطلع يجري عليها بسرعه وبيلاقيها واقفه ماسكه مناخيرها كده ومش طايقه نفسها، ولما بتخرج يونج علشان تتفرج بتلاقيها ماسكه شنطتها، فبتستغرب جدا وبتقول لها ايه ده شنطتي بتعمل ايه معاكي؟ فبتقول لها دي تشول نساها في الكافيه اخر مره كنا مع بعض. ولما تشول بيشوف ابوه وعمه جايين عليه بيحط الشنطه على الارض وبيقول لها تعالي نروح مكان في هوا كده نتكلم بدل الزحمه دي، وبياخدها وبيجري قبل ما يوصلوا عنده. المهم انها بتبقى جايه مخصوص علشان تقول له ان المكان ده جميل ولايق عليه جدا، بس للاسف لايق عليه هو بس، انما هي مش هتعرف تعيش وسط الفلاحين، وعاوزه تعرف قراره النهائي دلوقتي حالا، وفي كل الحالات هي اللي كسبانه يعني. في نفس الوقت ده يونج واصحابها بيبقوا سارقين الخزنه بتاعه رئيس البلديه على امل انهم يلاقوها مليانه فلوس يعني، بس في نص الطريق كده يونج بتلاحظ ان صاحبتها سرقت الخاتم من غير ما تقول لهم وناويه تبيعه، فبتتخانق معاها علشان ترجعه دلوقتي حالا، وبتقول لها بخدي نصيبي من الفلوس اللي في الخزنه مش عاوزاها بس هاتي الخاتم ده، وبتاخده منها بالعافيه علشان ترجع للبيت تاني وترجعه لتشول. بس اصحابها دول بيقرروا انهم يقطعوا علاقتهم بيها خالص وبيقولوا لها مش عاوزين نشوف وشك تاني. المهم يعني لما بترجع على البيت بتلاقي ابو تشول كان عمال يدور عليها وبيقول لها انت عاوزه تمشي فعلا ولا ايه؟
لا يا بنتي مش انت اللي هتمشي، الواد المتشرد ده هو اللي هيطرد دلوقتي حالا علشان يبقى يجيب واحدة تانية لحد هنا وبينزل فيه ضرب كالعادة. بس هي بتطلب منهم يصبروا شوية لحد ما تقول لهم حاجة مهمة كان لازم يعرفوها من بدري، وهي انها فعلا مفيش اي علاقة بينها وبين تشول. اول مرة قابلته كانت في القطر زي ما قال، هي بس وقتها شافت حرامي بيسرق منه الخاتم فراحت هي سرقته من الحرامي علشان ترجعه له، وهي في الحقيقة حرامية وفي فترة إطلاق السراح المشروط، وبتعتذر لهم كلهم على خيبة أملهم فيها بالرغم من إنهم أول ناس في الدنيا يعاملوها على أساس إنها بني آدمة. وبتخرج من البيت بعد كده وهي عمالة تعيط، بس بتتماسك لحد ما بتوصل عند أختها علشان ما تبوظش فرحتها، لكن لما بتروح بتلاقيها هي كمان بتعيط ومش راضية تلبس غير لما هي تيجي، فبتروح تاخدها بالحضن وبيقلبوها مناحة هما الاتنين. في الوقت بقى اللي هي غابت فيه ده بيكتشف تشول انه معجب بيها جدا ومش هينفع يسيبها تمشي كده للأبد، فبينزل ياخد ديله في اسنانه وبيروح لها على طول علشان ما يضيعش وقت، وأول ما بيشوفها بيعترف لها بحبه وبيرجعوا تاني مع بعض على القرية. ولحد هنا بيخلص الفيلم على كده. لو وصلتوا لحد النهاية ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو وتكتبوا لنا كومنت جميل كده زي ما بتعملوا دايما، واللي أول مرة يشوفنا يشترك في القناة علشان يشوف كل الملخصات اللي جاية. أشوفكم الفيلم الجاي، سلام.